أحببتكم في الله تبارك وتعالى. أيها الشيخ المبجل فضيلة الشيخ المحترم والموقر مدير هذه الجامعة النافعة فضيلة الشيخ الأستاذ محمد سالم القاسمي، أسأل الله عز وجل أن يجعل له من كل اسم من مسمياته أوفر الحظ والنصيب، فحمد الله مآثره وسلم الله جوارحه وقسم الله له من كل شيء ومن كل علم وعمل نصيبا وافرا. فضيلة الشيخ المحترم والصديق والحبيب والعزيز على قلبي الأستاذ المحترم والمحدث المبجل محمد رضوان، أسأل الله عز وجل أن يرضى عنه، وقد زارني في الجزائر وشرفني مرتين وتحاببنا في الله، وقد كان هو السبب في جمعنا هذا. فضيلة الأساتذة الأجلاء الفضلاء أساتذة اللغة العربية، أبناء الشيخ الفضلاء والعلماء والطلاب الأعزاء، سلام من القلب إلى قلوبكم وإلى أرواحكم، سلام ملؤه العطر وملؤه الود وملؤه الحب، وقد اجتمعنا على محبة الله تبارك وتعالى. ونفتتح بعد إذن الشيخ بالقرآن الكريم، ثم بالدرس المبرمج في صحيح الإمام البخاري، أصح كتاب بعد كتاب الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا
أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله